الله يبارك، فرخ العنبر اول مرة غادي يدوش ما شاء الله، هياجة ما شاء الله، الله يبارك. السلام عليكم الخوت، كيف دايرين؟ مزيان. واحد التوليعة في الحميمات حطيت لهم يدوشوا ما شاء الله، فرخ العنبر والعب ديالو الله يبارك. ما حطيت لهم يدوشوا ضروري الخوت تبقاو تحاولوا مرة مرة، واخا مرة في السيمانة حطوا الحميمات في هاد الحرارة هادي، حطوا لهم يدوشوا في أي حاجة. أنا حاط لهم في هاد اللعيبة هادي يدوشوا فيها. ها هو ذكر العنبر الله يبارك ما شاء الله، الفرخ ديالو راه أول مرة يشوف هادشي. ها هو الله يبارك تا هو غادي يدوش مع الأب ديالو، الله يسخر ما شاء الله. الصباح حتى حطيت لهم الماء يدوشوا، قلت ندير معكم فيديو نشارك معكم الحميمات. متنساوش الخوت like الفيديو، متابعة، بارطاجيو الفيديو، بقاو معايا تولعوا معايا الله يبارك. ها هو ما شاء الله أول مرة يدير هاد الحركة الله يبارك، الله يسخر لينا وليكم الخوت ما شاء الله. هاد الفرخ هذا خرج تبارك الله كيشبه الأب ديالو ما شاء الله. ها هو الله يبارك ما شاء الله، الله يسخر لينا وليكم الخوت. شوية الخوت يحيدو هادو ما شاء الله، يجيو الحميمات الأخرين تا هما يدوشو. ها هو الله يبارك، راه قايلة تيخاف، باقي كيخاف هاد الفرق ديال العنبر علاه مشى حيد الله يبارك. كيعجبهم الحميمات الخوت يدوشو، واخا يكون البرد ما كيعجبهم يدوشو، لكن من الأحسن تعطيهم حتى يكون الحرارة باش ما يضربهم لا برد لا والو. ها هو الله يبارك، ها هو ذكر سيفيانوس تا هو وقيلا غادي يدوش. هيا نتيو هادي النتوة ديال ذكر الكحل الله يبارك، تا هي غادي تدوش ما شاء الله. ذكر سيفيانوس وقيلا ما باغيش ما عرفتش. ها هي نتيو الله يبارك، الله يبارك. هاد الشنبور هذا راه ولده تا هو راه هايج دار مبرزطه في السطح ما شاء الله. دابا ما يلاه وجد، دابا يبقى يبدا يهيج، نخليه هكا الخوت، ما نجيبلو لا نتي ولا والو، غنتولعو فيه ان شاء الله. ها هو الله يبارك، ذكرى الام ديالو، هذا راه ولد ذكر الكحل كيشبه لمو ما شاء الله. ها هو ذكر ستيفيانوس الله يبارك ما شاء الله. متنساوش الخوت خليو معكم like الفيديو ومتابعة، قبل قديما نشارك معكم الجديد، نتولاو في الحميمات، ناخدو معلومات، نستافدو كاملين الخوت. الشنبور هذا ما باغي لا يدوش لا والو، باغي يبرزط.